السلام عليكم. Donc أنا مواطنة اسمي أيتوديا شافية، الساكنة بالأبيار. أعاني من مشكل. Donc عندي قضية على مستوى المحكمة اللي طالت 17 سنة. Donc لقد توفي والدي وكنت لا أتجاوز سنة واحدة في عمري. Donc كان مجاهد، voilà، أيتوديا عبد القادر، ما عندوش خوه، ربى ولاد عمو، كبرهم، من بينهم ايتوديا بوجمعه اللي هو اطار سامي على مستوى وزارة العدل. يا للاسف ما كنتش نستنى باللي يجي نهار ونجي نقصدكم هكذا، واتمنى كاين اذن صاغيه تسمع لي، تعاونني. كل انسان يقدر يعاونني لوجه ربي يخزر في القضية تاعي. لا اله الا الله محمد رسول الله وحسبي الله ونعم الوكيل. مات بابا، donc خلاني على عام عندي عقد ملكية مشهر. والاغرب انه نهار مات كان عنده ولاد عمو في الدار، عندوش خوه، عنده زوج خواتاتو. Donc دفنوه، بداو كاع كواردو ولاد عمو، كاين بوجمعه، كاين عبد الرحمن، كاين عمو علي، دفنوه بكاع كواردو. Mais يقول لك حق اليتيم عمره ما يروح، عمره ما يضيع، وكاين ربي وكاين الرجال، وباذن الله عندي امل بلي حق اليتيم عمره ما يروح. Bon، جريت رحت لوزارة العدل، voilà، plusieurs fois درت des écrits مفتشيه. Bon، malheureusement y a pas eu de réponse. Bon، هذا وليد عم بابا ماشي خو بابا، رباه بابا، هو وليد شهيد، كبرهم وكلهم، الحمد لله ولا عنده منصب، عنده نفوذ، عنده، الحمد لله، ربي يزيد لك. انا ما نحاسبكش، انا عندك حاجة ما نسمحش فيها، واللي يقول لك اللي يموت على حقه شهيد. انا مستعدة لكلش، نموت ولا نعيش حياة الدل. انا يتيمه، عندي بابا خلى دار سكانه، عندي عقد، عندي فريضة المرحوم، كاين عنده ربع اولاد وعنده يما مازالها عايشه الله يبارك، عندي خواتاتي. هو اللي بنى، عندي تصريح، هو اللي بنى، ايتودي عبد القادر هو اللي بنى، كاين كل الوثائق. D'ailleurs سيدي، الى راكم تلاحظوا هما اوراق، c'est des feuilles chiffonnées، voilà، c'est des feuilles chiffonnées. Donc malgré كل هذا، bon، رحنا للعداله. Donc في 98، en 98 صدر حكم بالطرد غيابي. Bon، comme للاسف كل عائلة ايتودي على مستوى العداله، كلهم على وزاره، الوزارة ولات ماشي املاك دولة كما نقول لك، كما نقولوا ولات شغل اللي داخله عائلة ايتوديا. وزارة العدل ولاو كاع الموظفين اللي عمره ما خرج خدم في العداله، كاع شادين pouvoir. حنا شادين في ربي، استعمل نفوذ. حنايا تبعنا مجرى القضايا من 98 حتى 2015 ومازالني معاه. علاش؟ Parce que خرق القانون. واش دار؟ Donc خرج لي حكم في 2007 على مستوى المحكمة العليا يقضي بنقض وإبطال القرار الصادر عن مجلس قضاء الجزائر. Donc كان الحكم واضح، هو حكم تاع المحكمة العليا. للأسف كي عاودت حبطت على مستوى المجلس، راح قام ب bon، جابوا واحد ال juge اللي اسمه ايت عكاش علي، d'ailleurs il est souvent في ال pénal. واش جابوا الغرفة العقارية هذاك العام في 2008، واش دار؟ هذاك الحكم اللي نقضته المحكمة العليا عاود حكم نفس الحكم اللي رفضته المحكمة وعاود ايده لهم. وراني نجري ما فهمتش وين نروح. لا اله الا الله محمد رسول الله. قولوا لي واش راك تسنى؟ Bon، انا ماذا بيا نهضر معاك انت كمسؤول ايتو ديال بوجمعه، خاف ربي، تخزرش في وجهي، خزر في وجه بابا، يرحم باباك، خزر فيه 2 دقايق. انا ماشي مليحة معليش، mais est-ce que تعرف بابا؟ Est-ce que رباك بابا ولا ما رباكش؟ كبرك، كنت يتيم انت، خاوتك، يماك، كنتو تاكلوا يما ما تاكلش، كان كي يجيب حاجة تديها يماك ويما ما تمشيهاش. C'est pas possible. لا اله الا الله محمد رسول الله. خزر في وجه بابا نهار دقيقه، قعد مع روحك، قول نجبد روحي على وجه المرحوم سيدي، ماشي على وجهي نقبلها، ماشي على وجه خاوتي نقبلها، ماشي على وجه يما نقبلها. ما نسمحلكش حاجه، ما نسمحهاش. لو كان تموت يما، حاجة ما نسمحها لكش. تموت يما، ما تعيش نهار ولا نص نهار، تكسل رجليها وتشوف ولادها دايرين بها. ماني طالبه والو، طالبه حاجة تغمض عينيها تروح مهنيه. نبكي على يما قيس الميمه كيما يبكي كل واحد فيكم، كل واحد فينا بكى على يماه. ما كاش، بصح انا ما تخلينيش نبكي الدم. ضيعت لي حياتي، راح لي 17 18 سنه. كان عندي 25 سنه، دوك عندي 43 سنه. حرام عليك، واش تعوضني؟ نقول لكم يعطيني دراهم، واش تعوضني؟ تعوض لي حياتي اللي راحت، الوقت اللي ضاع، هبلتني. شكون ما يعرفنيش على مستوى المحكمة العليا، على مستوى المجلس، على مستوى مجلس قضاء الجزائر. طلب ربي يحن قلبك، هذا ما كان، يحن قلبك يا ابو جمعه، خاف ربي يحن قلبك. ماشي ليا، ما تخزرش في وجهي، ما تخزرنيش، خزر في بابا برك. الا عندك نهار مسح لك بابا دمعه، مسحها اليوم لولادو. خاف ربي يا ابو جمعه، لا اله الا الله محمد رسول الله. ما قدرتش نقولها لك، جيت كلمك. رغم الاجراءات اللي مرت بها القضية، نقدر نقول فيها خرق القانون، عندي وثائق، عندي حكم بالطرد غيابي، عندي حكم على مستوى المحكمة العليا يقول لك نقض وابطال وخرق القانون و tout ce qu'il faut، tout ça j'ai des preuves. صبرت 17 سنه، كي راني نهضر وقابلتك هكذا، donc je suis prête، j'assume mes dires. بصح واش راني حابه نقول لك حاجة بوجمعه، اللي درتو بينك وبين مولاك، كليتو، نهبتو، سرقتو، بينك وبين مولاك، ما نحاسبكش. انا عندك حاجة واحدة نطلبها منك لوجه ربي. شوف، نقول لك تتدخل، نقول لك ارفد يدك على القضيه، نقول لك تنازل، نقول لك شوف خلي ارفد واش عندك، عندك شهود زور. ما حبيتش تعاود تولي l'affaire في ال pénal، واحد يدخل الحبس وجريمه، parce que malgré tout بابا دار الخير. ماذا بيا الخير اللي دارو بابا دوكا وفي القبر، ياك اخرتها موت، واش تدي معاك؟ شحال قعد من العمر؟ انا راني في عمري 43 سنه، نقول ما قعدش اكثر من اللي راح. واللي في عمره 72 سنة شوف مازال يعيش، اللي في عمرها عجوزه تاع 85 سنة واش مازال تعيش؟ قول لي يرحم بابك. شوف، نتنازل على كاع واش كاين، نغمض عيني، ما نطلب المحاسبة تاعك، ما نطلب نعاقبك، كاين ربي، وطلب ربي يسمح لك. خلينا يا ابو جمعه، يرحم بابك، خلي l'affaire تجوز في العداله، ما تخليناش نلحقوا وين. Malgré tout دم واحد، on est la même famille، je porte le nom de توتيا quand même. راك تشوف بلاني بنتك اللي راني قاعدة تهضر معاك، مانيش بنتك. ما كنتش نقول لك صباح الخير، مساء الخير، كي تنوض تلاقيني، كي تخرج، mais c'est pas mais انا بنتك. لا لا، انا ما تشوفني. علاه بابا كان يشوفك انت وليدو؟ علاه خواتاتك كان يشوفهم بناتو؟ انا تاني اليوم جيت نقول لك بلي انا بنتك لوجه ربي. الله يحن قلبك ان شاء الله علينا. نتمنى يكون كاع واش صرا بيناتنا راح يولي ماضي. عندك فرصة أخيرة، ما خبيش عليك، مادام يما عايشة، ما على باليش شحال مازالها، نقول لك عام، عامين، شهر، شهرين، خليها تعيش هاد اللحظة برك وطلب ربي يسمح لك. هذا ما كان، خليها تعيش، تشوف حقها، تشوف المال تاع راجلها اللي ما قدرتش. لا اله الا الله محمد رسول الله. واش نقول واش نخلي؟ نقول لك باللي غالق على الدار ويما برا، نقولها، نوريك les photos، عايش انت في Club des Pins وانا يما قاعدة في la cour. واش القلب عندك؟ اما درت لها عين في la cour باش تغسل فنجان، parce que البرد، الريح، الشتاء، tout ça. ما خفتش ربي؟ ما نهضروش على الضرب و tout ce qui se passe. مادام رانا في نزاع، على بالك خليت لنا في الدار شارون، كاين عبد الرحمن، لا اله الا محمد رسول الله، ولادو ما يحملوش. كيفاش؟ كيفاش حبيتيني انا نحمل الهبال تاع واحد اللي ولادو كاع راهم في العدالة بسبتك ما قدرتلوش؟ تكون تقول لك انت اللي درت، الله اعلم. انا عندي حاجه، عائلة ايت اوديا اللي دخل وزارة العدل دخلوا بك السي بوجمعه، هذا ما كان. كل عضو في وزارة العدل موظف يحمل اسم ايت اوديا، que ce soit مرت فلان ايت اوديا سيده ولا elle est de ma famille ايت اوديا، انت اللي حددها في وزارة العدل. هذه واحد من الحياة هذه مراسي كاع يمشوا باسمك ويكذب عليك puisque راك في الملف كاين اسمك. اتساءل، est-ce que déclaré ت بلي اسمك في العداله، عندك قضية على مستوى المحكمة العليا ولا على مستوى المجلس على tout؟ انا مع الله. انا واش نقول لكم؟ اطلب من وزير العدل يشوف القضيه. انا ما نطالب والو، انا على بالي بحاجه، ربي اللي حاسبه، ربي اللي يعاقبه على واش دار. انا ردوا لي حقي، انا غير حقي اللي ما نسكتش عليه، حقي الدار، هذا المنزل، هذا المسكن اللي هو على مستوى البيار سكانه. donc كاين فيلا فيها bon بنايه قديمه، bon عندي كوارا يخرج او ساكن لو كانوا مخصوص. ارواح يا سيدي نقسم معاك chambre معليش، mais الحمد لله عندكم ولاد شهداء، ديتو بنيتو كسبتو، حتموتوا تدو معاكم لا اله الا الله محمد رسول الله، بركات خلاص.